السلام عليكم احلى مشاهدين واحلى متابعين في الدنيا، يا رب تكونوا بالف خير وسعاده. وحشتوني جدا جدا جدا، يا رب اكون انا كمان وحشتكم. سامحوني على الغياب وادعوا لي كده ربنا يكرمني وافضل معاكم لاني بحبكم في الله. عايزه طبعا اقول لكم ان على طول بطلع بعد الترند ما يخلص، ودي حاجه بتبقى مقصوده، ما اعرفش دي حاجه حلوه ولا حاجه وحشه. بس انا ما بحبش اتكلم بعصبيه، بحب اتكلم بالراحه كده وبهدوء، علشان زي ما بنعرض المشكله نحاول نشوف لها حلول. الناس كلها بتتكلم والناس كلها متعصبة، وفي ترند الماتش الأهلي والجيش الملكي ده شغال من بعد الماتش بدقايق. كلنا شفنا الأحداث المؤسفة اللي حصلت، وطبعا مش مقبول اللي حصل خالص. محدش راضي عن اللي حصل، حتى المغاربة نفسهم مش راضيين. لكن المشكلة فين؟ كلنا عارفين ان جمهور الكورة في المتعصب وفي المتشدد وفي اللي بيحب الشغب وفي الجمهور الهادي وفي الجمهور اللي يحب يتفرج بس. يعني جمهور الكورة معروف يا جماعة، كل ألوان جمهور الكورة معروفة، وشفنا الكلام ده وهنشوفه ولسه هنشوفه كتير. لكن المشكلة فين؟ المشكلة في الناس اللي بتنظم، المشكلة في التنظيم، المشكلة من أساسها انت اللي بتعملها لنفسك. أكبر بطولة في أفريقيا للأندية، المفروض ان انت بيبقى الناس كلها عينيها عليها، كل الانديه بتشارك فيها، انديه كبيره انديه محترمه. انت عندك مشاكل مش عارف تحلها بقالك سنين. مشكله الملاعب اللي كنا بنشوفها في جنوب افريقيا، الملاعب السيئه جدا، مشكله توقيت الماتشات، مشكله الفار، مشكله الحكام اللي كل الانديه بتشتكي منها. الزمالك اشتكى والاهلي اشتكى والترجي اشتكى وكل الناس اشتكت منها وبيراميدز اشتكت. ما فيش حد لعب في بطولة في افريقيا الا ما اشتكى من التحكيم. التحكيم الغير عادل، التحكيم السيء، التحكيم الظالم، التحكيم الفاسد، كل ده. ليه ما نرتقيش بالحكام؟ ودول اساس اللعبة وعضو مهم جدا في لعبة كرة القدم، لانه بيترتب عليه ان فرقة تخسر بطولة او فرقة يعني تكسب بطولة او بيترتب عليه حاجات كتير قوي. اساس المشكله اللي حصلت امبارح كان ان مفيش فار. اساس المشكله اللي حصلت امبارح ان الحكم كان غير عادل، خلينا ننقي الفاظنا، مش عايزين نقول حكم فاسد، لكن كان حكم غير عادل، حكم لا يرتقي انه يحكم في دوره رمضانيه. ماتش كبير زي ده، ماتش تقيل زي ده بين فرقتين كبار، جمهور متعصب، وكل الناس في المغرب وفي العالم العربي عارفين ان جمهور الجيش الملكي جمهور متعصب جدا. فالناس عارفاه، فالمفروض انت تكون اولا تجيب حكم مميز، ثانيا يكون الامن مركز جدا في كل شبر في الملعب علشان ما يحصلش مشاكل. كان ممكن لعيب لا قدر الله يحصل له اي حاجه، كان ممكن اي حد يتضرر، كان ممكن الجمهور اللي كان جمهور قليل جدا كان حاضر الماتش من النادي الاهلي في وسط كام الف من جمهور الجيش الملكي، كان ممكن يتاذوا، كان ممكن يحصل اي مصيبه في الماتش ده. انت ساعتها كنت هتعمل ايه؟ تقول لي في استادات مش مؤهله للفار. لا، دي مشكلتك انت تحلها. الحكام معرفش يجيبوها لنا منين. الحاجات دي كلها مشاكل صغيره، لو انت فكرت فيها، فكرت في البطوله انها متشافه، فكرت انت بتسوق لعيبه، فكرت في شكلك، فكرت في ان قاره افريقيا بتطلع احسن لعيبه بيروحوا في اوروبا بيشرفونا وبيبقوا لعيبه من كبار لعيبه العالم. انت بتفكرش في ده؟ انت معرفش بتفكروا ازاي بصراحة، يعني مش قادرة استوعبكم. ولكن في النهاية حصل اللي حصل وشفنا اللي شفناه بسبب تأثير أمني، بسبب تأثير من الكاف. لكن عايزة أقول لكم مش هيحصل أي حاجة من الناس متوقعاها، الماتش مش هيتعاد. في النهاية العقوبات معروفة، ماتش حرمان من الجمهور أو يتنقل في مكان تاني، يلعبوا يعني مش على أرضهم، يلعبوا في مكان أبعد شوية، هو غرامة مالية. دي النهاية. محدش يتوقع أكتر من كده، محدش يتوقع إن هيحصل إعادة للمباراة أو النتيجة تكون لصالح الأهلي أو الكلام ده، محدش يتوقع الكلام ده. الأهلي بيجهز ملف كويس جدا هيتأدب بيه علشان خاطر العقوبات، لكن محدش يتوقع أكتر من كده يا جماعة. خلاص هو الموضوع انتهى. الحكم الجميل دوت قال لك ما فيش اي حاجه حصلت، وكتب في تقريره ان ما فيش مشاكل وما فيش اي حاجه حصلت اثرت على سير المباراه. ولكن مراقب الحكم
مراقب المباراة آسفة، يعني كتب كل حاجة في تقريره، كتر خيره. الحكم الشلماني ده ولا الشلقاني ده مش عارفة اسمه ايه، قال لك ما فيش أي حاجة حصلت يا جماعة. والراجل خاف، الراجل حتى مش قادر يقول قرار أو يقول في تقريره إن هو كان فاشل، أو يقول حتى اللي شافه. يعني قول حتى اللي انت شفته بما يرضي الله، علشان خاطر حتى تاريخك، عشان خاطر تعمل تاريخ تتشرف بيه انت وولادك. ما فكرتش في كده، ما قدرتش تاخد القرار ده من الاول، من الاول وانت جاي علشان ده يحصل. ما علينا من الحكام ومن التحكيم، لسه لحد دلوقتي ما شفناش حاجة حصلت، محدش اعتذر، محدش قال حاجة، بس عارفين العقوبات معروفة في القانون بينص عليها، كذا كذا وخلاص. الأهلي لعب مباراة لحد ما جيدة. كان في بعض اللعيبة مستواه قليل، مش هقول أسامي، مش هقول برضو ظروف المباراة، لا ظروف المباراة الأهلي متعود على إنه يلعب تحت ضغط جماهيري، ولعبنا في المغرب كتير ومش أول مرة. واللي حصل، الشغب اللي حصل ده حصل في آخر المباراة. في لعيبة كانت أقل من مستواها، في لعيبة ما كانتش بتلعب في مكانها، ولكن الماتش في المجمل كان بتاعنا، كان لصالحنا. لعبنا يعني على فترات كده كويس جدا، كنا أقرب للفوز. ضربة الجزاء غيرت سير المباراة، ولكن دي دافعة ان احنا نجيب اجوان تاني ونتعادل ونكسب. ما كانش فيه مشكلة ان ده يحصل، وكان ممكن يحصل على فكرة، بس هو قدر الله وما شاء فعل. كنا ماسكين كورة اكتر الوقت. آه شفت ياستروب بصراحة كان هادي جدا. اي نعم حسيت ان هو اتخض كده من اللي بيحصل، ما شافش الكلام ده قبل كده، لكن عايزك تتعود بقى على الجو الافريقي والكلام ده، لسه هتلعب الساعة 3 العصر والكلام ده، عايزك تتعود. كان بيقول في المؤتمر الصحفي ان هو كان عايز يسحب اللعيبه ويمشي، لا الاهلي ما بيعملش كده يا كوتش، ما تفكرش في الحكايه دي خالص، بس انت هتتعود لسه، يعني انت جديد علينا في الموضوع ده. كان هادي جدا وانا بحب هدوءه. مدرب ذكي، بياخد كل مباراه بطريقتها، متفائله بيه. آه اللعيبه اللي كان مستواها قليل يعني مش بلوم عليهم، ومش بديهم العذر برضو، ولكن في المستقبل ان شاء الله كل حاجه هتبقى تمام. المباراه خلصت الحمد لله بنتيجه التعادل، خدنا اللي احنا عايزينه من الماتش، رغم كل اللي حصل، رغم كل الظروف اللي مرت علينا اثناء المباراه، لكن كنا احسن وخدنا اللي احنا عايزينه، ومبروك للاهلي. احنا اول المجموعه وهنفضل اول المجموعه ان شاء الله. بس ننتظر العقوبات اللي جايه، اللي احنا ما عارفين هي ايه مسبقا يعني. نسمع بقى لصوت العقل، بلاش نتكلم تاني في الموضوع، ما ندروش اكبر من حجمه. مباراة وخلصت. مش عايزة الناس بقى على السوشيال ميديا يقعدوا يعملوا لايفات وكلام وحصل وجرى ونكبر الموضوع وتبقى خناقة بين الشعوب. إن شاء الله هيحصل بطولة كبيرة جدا، بطولة أفريقيا في المغرب، وإن شاء الله يبقى التنظيم كويس، وإن شاء الله نتعلم من أخطائنا وبلاش نكررها. بالتوفيق للأهلي، وألف مبروك على إننا طلعنا بنقطة من مباراة صعبة. ما كانش فريق الجيش الملكي الفريق اللي يخوف، بس هي كانت ظروف مباراة وطلعنا باللي احنا عايزينه. بشكركم وأسفة على الإطالة، وتصبحوا على ألف خير.